اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره اخرى. والحقيقه يمكن الفيديو ده من الفيديوهات القلائل اللي هتطرق فيها لموضوع اعتقد بيهم الكثيرين، لان احنا كاطباء في لحظه بنضطر ندي ليكتشر، محاضره هنا او هناك، بنعمل اونلاين ميتنج وليكتشرز، او حد اكاديمي في الجامعه بيحب يدي ليكتشر في المجال الطبي للطلبه. في كثير بيسألوني هو ايه قصة نجاح ميدليرن؟ يعني ليه فيديوهات الدكتور طارق ولله الحمد يعني نشكر ربنا متميزة، فيها ايه مختلف؟ وانا حبيت ادي خبراتي للجميع. يعني احنا مش عايشين للأبد في هذه الدنيا، لكن انا احب انقل خبراتي للناس ولكم كأطباء او صيادلة او اطباء اسنان متابعين او غيرهم، يا اهلا بك. ولكن بالنسبه لتطوير عمليه التعليم الطبي انا احب بس اذكر ميدليرن يعني كميديكال اديوكيشن اونلاين. النهارده الحمد لله يعني الشهر بيبقى فيه فوق الربع مليون مشاهده، في 100,000 سبسكرايبر، 5 مليون مشاهده اوفرول اند مور، اكتر من 10,000 ليكتشر بتتشاف يوميا. دي طبعا احنا انا عاملها اساسا للدكتورز، لكن اهلا طبعا الفارماسيست، دنتست، نيرسز، هاي كواليفايد نيرسز بيستفيدوا منها برضو، زي حاجات الاي سي جي الى اخره. هنا بالنسبه لميدليرن القصه، وانا عايز اي حد مهتم بلحظه ان هو يشرح او يدرس او يدي ليكتشر، كل واحد فينا كطبيب ممكن يتعرض لذلك في اي لحظه. احب اقول لهم ازاي الدكتور طارق بيعمل محاضرات ميدليرن، ازاي وليه هي ايه الحمد لله بفضل الله تعتبر ناجحه. انا بدخل في 6 ستيبس، 6 خطوات. في اي فيديو بتشوفوه في 6 خطوات. الخطوه الاولى اني اللي هي selection of information، اختيار المعلومه، اللي هي باختصار شديد لازم اختار معلومه يكون ليها كلينيكال ابليكيشن في حياه الدكتور او الطبيب او يبقى حاجه تطبق، مش كلام ايه نظري ايه محض. الحاجه الثانيه بدخل في مرحله الستيب الثانيه educational designing، يعني مثلا باختصار هعملها سيمبل ليكتشر واشرح لكم، ودي منها موجود عندنا، ولا تشوز الوان بيست انسر واحط لكم كذا اختيار، ولا فيل ان ذا سبيسز عشان انت اللي تفكر او تفكري حضرتك وتجيبوا الاجابه، او ماتشنج ستايل كويشنز نختار ايه، ولا انتراكتيف ليكتشرز اقول لكم حاجه واسيبكم لحظات تفكروا بعد كده نتكلم في الاجابه. فالحقيقه بعد ما بندخل في مرحله السلكشن اوف انفورميشن واختيار المعلومه، بناخد طبق لاير اخرى او دايمنشن اخر في الموضوع التعليمي او الليرنينج بروسيس اللي هو الاديوكيشنال ديزايننج. اختار اني اديوكيشنال ديزاين. بعد كده باخدها على الليفل الاعلى الثالث اللي هو الجرافيك ديزايننج. الجرافيك ديزايننج بيشمل ان انا هستخدم اني illustration، هستخدم اي سي جي فين، هحط سهم، لونه ايه السهم، يمكن اضطر مثلا الاندوكراين احط فيها اسهم بلون ازرق مثلا عشان ناخد ثيم معين للاندوكراين، الروماتولوجي اعمله السهم احمر الى اخره، في كارديولوجي ممكن اعمله اخضر. يعني بيبقى فيه اختيار للجرافيكس والصوره اللي هتطلع، ده اسمه الجرافيك ديزايننج. يبقى احنا مرينا ب3 مراحل اللي هي ازاي اختار السلكشن اوف relevant information. نمبر 2 الاديوكيشنال ديزايننج، اعملها كليكتشر ولا كويشنز ولا ايه بالظبط. نمبر 3 ادخل اني جرافيكس وفين موقعها، دي الليفل الثالث من الايه الاديوكيشنال بروسيس. الليفل الرابع بقى اللي هي ستيب 4 enrich الانكودنج اوف ذا انفورميشن، يعني بغذيها في العقل البشري من خلال ايه، ان انا اعمق المعلومه من خلال توصيلها باكس رايز، استخدم اكس راي اي سي جيز معاها صوره بني ادم معين عيان او سونوجرافي او illustration. يعني بندخل في عمليه ازاي البرين بعد ما الانفورميشن بتتقال ادخلها اوصلها بحاجات انريتش الانكودنج، بتبدي ان ديبث ليرنينج بروسيس، بتبقى اعمق واقوى ومور كونسوليديتد في الهيومن برين، بتبقى اقوى المعلومه. الستيب الخامسه اللي هي add cognitive psychology elements to improve the educational process،
يعني سواء تعرفوا ام لا، انا كنت اول واحد في العالم ادمج الكوجنيتيف سايكولوجي والميموري ستاديز في فيلد الاديوكيشن effectively من خلال الكمبيوتر اسيستد انستراكشن، وده من خلال حاجه اسمها المالتي دايمنشن ليرنينج موديل. انا اخترعته من يعني او ابتكرته من سنين عديده، واتنشر في اكتر من مجله على مستوى العالم. الفكره هنا الكوجنيتيف سايكولوجي اليمنتس اللي هي زي ايه؟ مثلا حاجه اسمها سبريدنج اكتيفيشن موديل، اللي هو هنا هو ده اللي هو ازاي انا اديك معلومه وممكن اوصلها لك بابليكيشن في حته ثانيه وثالثه، يقوم اوصل النتورك بتاع الكارديولوجي بالبلاد بالروماتولوجي بالنفرولوجي، اوصلهم لك ببعض من خلال سم اكزامبلز. الجنريشن افكت ان انا اسال الطالب او الدكتور اللي امامي فكر وقول لي رايك في الاجابه ايه، زي ما بنعمل احيانا. rehearsal within critical 30 seconds، بعد بنقل المعلومه للشورت تيرم ميموري من خلال التركيز في الشرح، لابد من يتعمل لها ريهرسال خلال 30 ثانيه حرجه عشان ننقلها للونج تيرم ميموري ستور، ودي اثناء الليرنينج بروسيس ايه بتتم. الكونتكشوال فاريابيليتي والانكودنج فاريابيليتي. الكونتكشوال فاريابيليتي ان انا ممكن نفس الموضوع اعمله لك كقصه عيان، وممكن يجي النقطه دي اخدها لك من زاويه كويشن. الانكودنج فاريابيليتي تختلف ان انا استخدم different codes of information. بمعنى ايه؟ color codes، استخدم طريقه للميموري معينه تركز لك المعلومه اكتر، استخدم صوره مختلفه عن فده ازاي ان انا ادخل المعلومه في البرين، ان انا اغير فيها، ما تبقاش نفس صوره العيان هو كل مره كده، الناس هتتلخبط في البرين. لازم يبقى في حاجه اسمها ديستنكشن في الميموري، ان انا افصل ما بين صوره العيان ده والعيان ده، يبقى في اختلاف عشان بني ادم يفتكرها. نيومونكس اللي هي استخدم ساعات A B C D E، ساعات اقول لكم مثلا نحط الكوزز بتاعه كذا في A بكذا B كذا، دي بتساعد في الميموري. بس ما نقدرش نعمل كله كده، لان في الاخر الواحد هيتلخبط. دي لازم تبقى ايه من خلال ان هي بعض الحاجات كده وبعضها لا. بيزارنس ان انا ممكن استخدم صوره واحد واقف بالمقلوب، او واحد واقف بوضع معين، او شخصيه كاركترستيك معين في الرسمه عشان الشخص يفتكرها. فالستيب الخامسه او الليفل الخامس في خلق المحاضره الطبيه بتبقى ان انا ازود cognitive psychology elements عليها. وانا هعمل لكم لينك للمالتي دايمنشن ليرنينج موديل اللي هو التعليم متعدد الابعاد اللي انا ابتكرته، تقدروا تتعلموا منه تفاصيل اكتر للي انفولفد في الاكاديميك وورلد واللي بيدرس طب او فارماسي الى اخره. كل دي حاجات ممكن تفيد الجميع. بعد كده بقى يقعد قدامكم الدكتور طارق ويستارت التيتشنج بروسيس. فهو دي الفكره العامه اللي حبيت اوصلها لكم، ازاي ان كل فيديو انتوا بتشوفوه بيدخل في 6 مراحل تعليميه، من ازاي يتم اختيار المعلومه اللي ليها براكتيكال ابليكيشن، وبعد كده ازاي نعمل educational design كليكتشر ولا fill in the spaces ولا selection والانسر. بعد كده نعمل الجرافيكس ونختارها هي. بعد كده هنريتش الانكودنج انفورميشن من خلال ان انا استخدم اكس راي واي سي جي والستريشنز معينه. بعد كده الكوجنيتيف سايكولوجي اليمنتس بنضيفها، او الميموري ستاديز اللي هي ممكن تحسن من البروسيس اوف ليرنينج. واخيرا يطلع معاكم بقى الدكتور طارق يشرح الموضوع بعد ما تتم ال5 ستيبس دي، تدخل الستيب السادسه اللي هي اللي انتم بتشوفوها في المرحله الاخيره في عرض الفيديو. انا حبيت انقل خبراتي لكم جميعا، وانا اتمنى انكم تشاركوا الاخرين، حتى لو واحد هو مش انفولفد في التيتشنج قد يكون انفولفد في لحظه ما، او ان هو يبعتها لحد انفولفد في التيتشنج يعرف، عشان الجميع يستفيد. واهلا باسئلتكم طبعا، وهنحط لينك المالتي دايمنشن ليرنينج موديل تحت في البوكس اللي تحت الفيديو. واهلا بيكم معانا، وسننتقل قريبا لفيديوهاتنا التقليديه في الانترنال ميديسين الى اخره، والى لقاء قريب باذن الله. شكرا جزيلا. باي باي.